صباح الخير. ولادي طلاب أولى ثانوي. رجعت لكم تاني لدرس كنت بدأت فيه محاضرة سابقة، وهي العوامل اللي بتأدي إن إحنا نقع في خطأ التفكير. كنا خدنا العوامل الذاتية المسؤولة عن الوقوع في خطأ التفكير، يعني النابعة من جوانا، زي إن إحنا نحكم على الأشياء بعواطفنا، بمشاعرنا، التعصب، التطرف. النهارده هنتناول العوامل الموضوعية اللي بتخلّينا نقع في خطأ التفكير. عوامل موضوعية يعني بتبقى نابعة من أشياء خارجية، حاجة جاية من برّه بتخلّيني أقع في خطأ التفكير. أولها عدم الدقة في استخدام اللغة. الألفاظ عندنا ليها أكتر من معنى في اللغة العربية، لازم أختار اللفظ صح عشان يوصل صح للي قدّامي. يعني على سبيل المثال عندنا في المنهج مثلًا كلمة جبن بتُقال على الخوف وبتُقال على الجبنة اللي إحنا بناكلها. آآ ألفاظ كتير، حتى السينما برغم إن العيوب اللي في الأفلام والمشاكل وكده، إلا إنها ساعدتنا كتير في التعرُّض لحاجة زي كده، زي مثلًا في عندنا مسلسل ليحيى الفخراني كان محامي، بيكلّم بيرُد على وكيل النيابة في المحكمة بيقول له اتلهي. فوكيل النيابة اتعصّب عليه جدًا ونبّه القاضي إنه بيهينه وكده، فقال له: "أنا أقصد اتلهي أي اقرأه، اقرأ الورق اللي معاك، مش اتلهي يعني اسكت." قدرة على التلاعب بالألفاظ، الألفاظ ليها أكتر من معنى. لمّا آجي أرُد على أبويا، أرُد على أمي، لازم أختار ألفاظي بدقة، لإن بنقع في خطأ التفكير. في برضه بالمناسبة فيلم قديم كان اسمه الشموع السودا على ما أظُن، كان الممثل بيقول للتاني: "أنت وردتنا، أنت فُلّتنا، أنت ريحانتنا." فكلنا ضحكنا طبعًا، لإن أنت وردتنا جاية من الورد، أنت فُلّتنا جاية من الفُل، لكن أنت ريحانتنا كان قصده يهينه بإنه يقصد إنه ريحته وِحشة، ريحانتنا. لازم ناخد بالنا من ألفاظنا، نختارها بدقة، عشان اللي قدامنا توصل له صح. ما ينفعش أقول لزميلتي في الجامعة أنتِ صايعة، وأنا أقصد إن هي لذيذة أو مَرِحة أو دمها خفيف، لإن كلمة صايعة ليها مدلول آخر. برضه ما ينفعش نستخدم ألفاظ ما لهاش معنى، الغول والبعبع مش عارف إيه. الأم لمّا تيجي تنيّم طفلها وتحكي له حدوتة، تكلمه عن أمنا الغولة والأشكيف الألفاظ اللي ما لهاش معنى دي اللي بتولد الخوف جوّه الطفل، خاصةً لو تاني يوم بيلعب مع أخوه وقالت له ابعد عنه ده الغول، ده ابعد عنه ده أمنا الغولة، فيبدأ يخاف من أخوه برغم إن هي ألفاظ لا معنى لها. لابد أن نستخدم ألفاظنا بدقة. الحاجة التانية نقص المعلومات. اوعى تدخّل نَفْسك في مشكلة تضع لها حلول والمعلومات عندك مش كاملة. يعني ما ينفعش يبقى أنت طبيب في الامتياز لسه ما خدتش خبرة، ما خدتش تدريب، وتحكم على مريض بإنه عنده كذا وتكتب له أدوية، وأنت المعلومات عندك ناقصة، لازم كشف كامل، لازم تحليل، إشاعات وهكذا. السُلطة والهيمنة، العامل التالت السُلطة والهيمنة، إن أنا أخضع لأي شخص صاحب نفوذ في أي مجال بقى، مجال سياسي، مجال ديني، مجال فني، أردِّد أفكاره وكلماته زي البغبغان، يأمرني المدير بتاعي في أي مجال إني أعمل حاجة آآ مش من تخصُّصي، وأنا سُلطة وهيمنة أنفّذها، حتى لو الحاجة دي غلط. حتى لو الحاجة دي مش مقتنع بيها. طبعًا قمة الوقوع في خطأ التفكير، ما تعملش حاجة إلا وأنت مقتنع بيها تمامًا، لا تخضع لأي سُلطة أو هيمنة مهما كانت، لإن في النهاية النتائج اللي هتحصل كويسة أو وحشة هتقع عليك أنت، فما تعملش حاجة إلا وأنت مقتنع بيها. العامل الرابع والأخير هي صعوبة المشكلة. اوعى تحاول تدخّل نَفْسك في مشكلة أكبر من قدراتك وإمكانياتك، أكبر من مستواك العقلي. لازم المشكلة تكون بتتناسب مع قدراتك، مع إمكانياتك، عشان ما تقعش في خطأ التفكير. ودي اتكلمنا فيها لمّا جينا نتكلم على موضوع أختار أدبي والّا علمي. أنا ميولي مش علمية، أو أنا ما باقعدش ساعات على المذاكرة، ما عنديش قدرة إني أقعد 8 ساعات أذاكر، باحب الأحياء لكن باكره الفيزيا، باحب الكيميا بس باكره الرياضة. ما ينفعش إن أنت تدخّل نَفْسك في مشكلة أكبر من قدراتك وإمكانياتك،
ومثابرتك إنك تثابر وتقعد ساعات على المذاكرة وتخش لي علمي والآخر تُفاجأ بمجموع سيء، مجموع وِحِش يدمّر حياتك أو ما يحققلكش أحلامك. هي نفس القصة برضه لمّا يكون دكتور لسه متخرّج من الجامعة ويحاول يعمل عملية جراحية، قدراتك لا تؤهلك لذلك، ما اتدربتش على القيام بعمل عملية جراحية، فالنتائج طبعًا هتبقى سيئة للغاية وهتتحمّل أنت النتائج. الخلاصة إن إحنا ما نحاولش نحُط نفسنا في مواقف تؤدي بينا للوقوع في خطأ التفكير، سواء كانت العوامل الذاتية المسؤولة عن وقوع خطأ في التفكير اللي اتكلمنا عنها المحاضرة السابقة، أو النهارده اتكلمنا عن العوامل الموضوعية اللي بتؤدي بينا للوقوع في خطأ التفكير. لابد إني أكون حريص جدًا أفكّر بصورة جيدة، أيًا كانت المشكلة، عشان في النهاية أقدر أصل للحلول المثلى للمشكلة، وأقدر أحقق النجاح أيًا كان المجال اللي أنا فيه. أشوفكم على ألف خير المحاضرة الجاية بإذن الله. معاكم سيكولوجي المصري، مع السلامة.